أجب أيها القلب. ومناسبتها أنني لأول مرة في حياتي الشعرية سكت سنة كاملة، وكان سبب ذلك تأثري وانفعالي بفقدان شريكة حياتي الأولى الجميلة التي ذهبت وهي في ربيع الحياة، فتفجرت بأجب أيها القلب. أعيد القوافي زاهيات المطالع، مزامير عزاف أغاريد ساجعي، لطاف بأفواه الرواة نوافذ إلى القلب، يجري سحرها في المسامع تكاد تحس القلب بين سطورها. أعيد القوافي زاهيات المطالع مزامير عزاف أغاريد ساجعي، لطاف بأفواه الرواة نوافذا إلى القلب، يجري سحرها في المسامع تكاد تحس القلب بين سطورها، وتمسح بالأردان مجرى المدامع، تكاد تحس القلب بين سطورها وتمسح بالأردان مجرى المدامع. فرنت بلوم اللائمين وقولهم أأنت إلى تغريدة غير راجع، أأنت تركت الشعر غير محاول، أم الشعر إذ حاولت غير مطاوع. أجب أيها القلب الذي لست ناطقا إذا لم أشاوره ولست بسامع. برمت بلوم اللائمين وقولهم أأنت إلى تغريدة غير راجع، أأنت تركت الشعر غير محاول، أم الشعر إذ حاولت غير مطاوع. أجب أيها القلب الذي لست ناطقا إذا لم أشاوره ولست بسامعي. وحدث فإن القوم يدرون ظاهرا وتخفى عليهم خافيات الدوافع، يظنون أن الشعر قد ستقابس متى ما أرادوه، وسلعة بائعي قساة محبوك الكثيرون، إنهم يرونك إن لم تلتهب غير نافع. ويا مضغة القلب التي لا فضاؤها بناء ولا أبعادها بشواسع، أأنت لهذه العاطفات مفازة نسائمها مرتجة بالزعازع. حملتك حتى الأربعين كأنني حملت عدوي من لذان المراضع، وأرعيتني شر المراعي وبيلة، وأوردتني مستودعات الشرائع وأوردتني مستنقعات الشرائع، وحولت مني منطق العقل ملقيا لعاطفة عمياء زمام المتابع. تلفت أطرافي ألم شتائتا من الذكريات الذاهبات الرواجع، تحاشيتها دهرا أخاف انبعاثها، على أنها معدودة من صنائعي، على أنها إذ يعوز الشعر رافد تلوح له أشباحها في الطلائع. ومكبوتة لم يشفع الصفح عندها، مشيت إليها من أنات بشافعي، ربت في فؤاد بالتباغض شاحن مليء، وفي سم الحزازات ناقعي
كوامن من حقد وإثم وغدرة تقمصنني يرقبن يوم التراجع، فقلت لها يا فاجرات المخادع تزين زي المحصنات الخواشع. ربت في فؤاد بالتباغض شاحن مليء وفي سم الحزازات ناقع، فقلت لها يا فاجرات المخادع تزين زي المحصنات الخواشع، وقرن بصدر كالمقابر موحش، ولحن بوجه كالأثافي سافع، وأرعبن أطيافي وشربن طائفا من النوم يسري في العيون الهواجع، وكن بريقا في عيوني وهزة بجسمي وبقيا رجفة في أصابعي. فقلت لها يا فاجرات المخادع تزين زي المحصنات الخواشع، وقرن بصدر كالمقابر موحش، ولحن بوجه كالأثافي سافع، وأرعبن أطيافي وشربن طائفا من النوم يسري في العيون الهواجع، وكن بريقا في عيوني وهزة بجسمي وبقيا رجفة في أصابعي، وثرن فظيعات إذا حم مخرج، وقلن ألسنا من نتاج الفضائع، وقلن ألسنا من نذالة شامت وفجرة غدار وإمرة جائع. تحلب أقوام ذروع المنافع، ورحت بوسخ من أديب وبارع، وعللت أطفالي بشر تعلة خلود أبيهم في بطون المجامع، وعللت أطفالي بشر تعلة خلود أبيهم في بطون المجامع. نأت بي قرون عن زهير وردني على الرغم مني علمه بالطبائع، أنا اليوم إذ صانعت أحسن حالة وأحدوثة مني كغير مصانعي. تمنيت من عانت شقاء تطامحي تعود لتهنى في نعيم تواضعي، فإن الذي قاست جرائره محت ضراعته ذنب العزيز الممانع. تمنيت من لاقت عناء تطامحي تعود لتهنى في نعيم تواضعي، فإن التي قاست جرائره محت ضراعته ذنب العزيز الممانع.